حبيت تاني نحكي لكم حاجة اللي صرات في هاد la période اللي ما تعودش. انا بالذات لحقت بها غير هي و ça va، شبعت منها شويه. كانت تحبني بزاف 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 بزاف، اللي هي ماتت ماني، الله يرحمها ويوسع عليها وان شاء الله تكون من اهل الجنه. imaginez باش تشوفوا هكذا، يشوفوا واش صرا لبابا. imaginez في l'hôpital يسمع بلي ماتت يماه. ربي يرحم اللي ماتوا وان شاء الله طول العمار اللي ما زالوا، وكل نفس ذائقة الموت. يسعدك يا فاعل الخير، دير الخير، ما تلقاش في الدنيا تلقاه. l'essentiel يعطيكم الصحة وربي يحفظكم، وان شاء الله toujours نكونوا هكذا، parce que نحبونا نكرهوا les Algériens معروفين باللي في الشدة نديروا اليد في اليد ونقدروا على كل حاجة، وربي toujours toujours يوفقنا على الحاجة اللي نكونوا حابين نوصلوا لها. ربي يحفظكم ان شاء الله، وانا ما عليا غير نقول لكم ان شاء الله الحاجة اللي راكم تمنينها في حياتكم ربي يحققها لكم. ديروا confiance في روحتكم. نحبكم بزاف بزاف، وشكرا جزيلا، وتحيا الجزائر. سلام.